السلام عليكم. بطبيعة الحال اليوم غادي نحاولوا على أنه نبداو في إطار السلسلة الخاصة بالمحارف ديال نجارة الخشب والألمنيوم وبيان سور محارف أخرى بطبيعة الحال بالتعريف ببعض المهن. حنا غادي ناخدو هاد المحرف اليوم اللي هو محرف خاص بالنجارة الخشبية، محرف اللي هو مجهز وكذلك محرف مخصص التكوين المهني بيان سور وتكوين بعض المتدربين. بطبيعة الحال هذه القاعة الأولى كي كتلاحظوا بأن قاعة مجهزة بكثير من الآلات وبلي بوست دو ترافاي. سو سون دي بوست دو ترافاي بور رياليزاسيون ديال لي طرافو براتيك. داكور، عندنا بيان سور نظارات، بطبيعة الحال عندنا لي فو بلافون ضمانا لأنه الصوت يكون صوت اللي هو الصوت ايزولي، ليزولاسيون فونيك. نبديو بهاد العربات اللي كتلاحظوا امامكم. هادو عربات اللي هما عربات خاصة الطابلات طاولات اللي لإنجاز كثير من لي طرافو براتيك والاعمال التطبيقية، وهادو يظهر انهم طاولات تم صنعهم محليا. صنع بيان سور بعجلات جراير دي شاري بور فيغ دي شاريو. كذلك هنا عندنا دي بوست، الى غتلاحظوا دي بوست ايزولون انديفيديوال فرديين، بعض الاماكن العمل الفرديه باش كدير بعض لي زيكزارسيس ديال لابياج ديال تغليف الحائط الى غير ذلك. غنبداو باول اله اللي قدامنا الان، هي بيان سور سيت اون ماشين اللي كتسمى لو ديفونسوز. هي نورمالمون سيت اون ماشين بورتاتيف، ولكن تم اخذ هاد الديفونسوز نقدروا نقولوا محرات ديال الخشب sur table permettent de faire de petits usinages ou profilés. alors bien sûr كدير مجموعه ديال الاعمال اللي هي خاصه بالزخارف بحال الكاردورون لي فيور رينيور. تقدر دير العمل اللي كتقوم به التوبي مثلا. لاحظ بانه هي متحركه نوعا ما، يعني سي با فيكس، بو دير سي ان ماشين كي موبيل متحركه افيك اون بتيت طابل بيان سور. هنا كذلك بعض لي زيكزارسيس ديال لي بورت، كيفاش انك تركب لي بورت وتصاوب لي بورت وتراساج ديال لي بورت، كيفاش انك تراسيهم وتصاوب بيان سور لي بورت. لي ماشين بيان سور كاين عندنا لي سي انجلي، سا سيتنا سي انجلي بيان سور ترونسونوز orientable sert à découper des baguettes de différentes formes selon un angle bien précisé. حتى هو راه موبيل متحرك، كتلاحظوا فيه عجلات متحرك، يعني اللي هي آلة متحركة. كذلك عندنا آلة أخرى اللي هي لو غابوتوز ديغوشيسوز، يعني آلة ديال النجر وديال تسوية الخشب والتعديل ديالو. بيرميت دو ميتر à l'épaisseur et à la largeur volume raboteuse une pièce de bois brut. بيان سور هي آلة خاصة بأنك تحول الخشب اللي كيجينا خشب خام، كتم النجر ديالو التمليس ديالو بيان سور، وكتعطينا خشب اللي هو خشب نهائي بيان سور، وسطح اللي هو سطح املس بيان فيني. بطبيعة الحال اماكن ديال التخزين وبيان سور مع عربات ولا طاولات ولا طاولات متحركة. هنا الفوق مكان الخزن سور دو ميزانين او واحد العلية خاصة لخزن بعض القطع الخشبية اللي نقدرو نقولو سون دي شوت. داكور، وهنا سون دي بوست دو ترافاي، اماكن ديال العمل اللي هي خاصة بالمتدربين والمتعلمين، كيفاش انه يصوب مثلا واحد بتيت كويزين او واحد المطبخ لي بوطاجي او كذلك بعض البيروات ولا المكاتب، وهنا الادراج والكاربو ديال الادراج. فهذا سي ان اتولي اللي هو بيان ايكيبي. هذا الجزء الاول. بيان سور كتشوف بانه هنا مخرج النجاة، ووسائل اطفاء الحريق راه متواجده دائما على المدخل ديال الباب، حتى لو وقع لا قدر الله شي حريق واشتعال النار. وحنا كنعرفوا بانه القطع ديال الخشب هو قطع معرض بشكل كبير للحرائق بسبب متعدده، السجائر الى اخره. بيان سور هنا البابي فيري او الورق المزجاج للحك بيان سور بابي فيري، وهنا سلاليم خاصه لانجاز بعض الاعمال مثلا التطبيقيه للعلو ديالها. الان غادي نحاولوا على انه ندخلوا لهذا المكان الاخر، نستمروا الجوله ديالنا وندخلوا لهذا المحرف. كذلك هو محرف كبير نوعا ما، واسع، وكيتوفر على مجموعه ديال الالات. ناخذ واحد النظره عامه على
المحرف. بيان سور المحرف شفنا نظرة كاملة عليه، نظرة كاملة مجموعة الآلات وكتشاهد السقف. بيان سور السقف اللي هو اوبليك بيان سور مائل على قبل الشتاء بيان سور والأمطار، وكذلك كيحط لنا ليزولاسيون فونيك. وهنا كيف كتشاهدوا المواسير الخاصة بالاسبيراسيون الشفط باش انها تاسبيري وتشفط لي كوبو ديال الخشب، النجارة ديال الخشب اللي هي كاينه. وكل الاجهزه ولا كل الالات هي مرتبطه بهذا الجهاز ديال الشفط او واحد السيستم نظام ديال الشفط مرتبطه بها. غادي نبداو باول اله ديالنا هنايا، هي هاد الاله هي ديال توبي بيان سور. نو c'est une toupie, on a bien sûr toupie avec des rouleurs. C'est une toupie avec des rouleurs. هاد لو توبي بيان سور كدير لنا بعض الزواقات ولا بعض الزخارف موتيف ديكوراتيف كاردورون في رينيور. عندنا الديرولور هو اللي كيجبد هاد القطع الخشبيه وكتمر منه. عندنا اون اربر واحد المحور هنا اللي كيركبوا فيه مجموعه ديال القطع غيار والاسلحه اللي نقدروا نسموها بحال كاردورون في رينيور باش دير لنا بعض الزخارف جانبيه. كي كتلاحظوا دائما هناك ارتباط مع الاسبيراتور ولا أداة ديال الشفط اللي متواجدة دائما في كل الآلات. ولاحظتوا هنايا المفاتيح هنا اللي كاينه وبيان سور آلات ديال القياس. وهنا واحد البلاكار يتبع آلة الشفط. لاحظ بأن آلة الشفط في هذا راهي طالعة الفوق بيان سور باش أنها كتراقب الضغط ديالها. وكاين كذلك الانستالاسيون الكتريك او التجهيز الكهربائي ولا التوصيلات الكهربائيه، فهي مونكاستريا ولا مغطاة. هنا مجموعه ديال ادوات ديال القياس باش نقيس. كاين البياكوليس وبعض الادوات الاخرى. بيان سور سا سي نوت توبي بيان سور حتى هي افيك دي رولور بطبيعه الحال على اخرى ديال توبياج. محرف اخر غندخلوا ليه من بعد ما نتموا الجوله ديالنا في هذا المحرف. كذلك واحد الكولوار بيان سور كتلقى بان هنا مخرج ديال النجاة بطبيعه الحال. هذه آلة لتنظيف المحرف بيان سور التشطيب بيان سور الكنس بور بالاياج. هنا لي زيكزارسيس ديال بعض لي ستاجار. وهنا مجموعة ديال الآلات اللي غنحاولوا نقتربوا ليها شوية باش نشوفوا هذا المكان هنا بالضبط. هذه لا ماشين اللي هي قدامنا غادي نديرو لها واحد الزوماج من بعد. سي اون ماشين اللي هي خاصة بالكاليبروز بونسوز permettent de poncer et de calibrer un support de façon précise, de même si la bande abrasive est bien choisie. Il peut effectuer un engrenage de finition sur des panneaux vernis. بطبيعة الحال هذه آلة ديال الشحذ، يعني كتشحذ لينا الأولاد ديال الصقل. كتسقل بيان سور البانوات الخشبية ولا الألواح الخشبية، يعني كتمر من هنايا كتم الحك ديالها وكتم الصقل ديالها. فهي آلة اللي هي آلة خاصة بالقطع الخشبية اللي كتكون كبيرة نوعا ما. نتجهوا للجزء الآخر من هذا الاتولي باش نطلعوا عليه من الجهة الأخرى. الآن نظرة أخرى أو جانب آخر ديال هذا الاتولي. كنا قبيله في الجهة المقابلة، الآن حنا في هذه الجهة اللي هنا داكوغ. كنلاحظوا بأنه فين شفنا قبيله الجانب الآخر. بيان سور غادي نبداو هنا توت لي ماشين اللي قدامنا كيف نقولوا أعيد، وهما مرتبطين بآلات ديال بيان سور آلات اللي هي خاصة بالشفط. بيان سور دي زاتوليي بيان ايكيبي ومجهزين بشكل احترافي. La ponceuse de champ au sillon, comme son nom l'indique, elle permet de poncer les champs afin, en autre chose, de pouvoir coller un champ. بطبيعة الحال هذه سيت اون ماشين اللي هي خاصة بأنه هذا لو شون هو حرف ديال القطع الخشبية. اش كدير هذه بيان سور بونسوز دو شون، يعني كتم عملية الحك ديال الحرف ديال القطع الخشبية لتهيئها العملية ديال لو كولاج ولا عملية ديال البوند دو شون. إلا غنديرو واحد النظرة هنا على ما وراء هذا الباب بيان سور هنا
بعض لي زيكزارسيس الانجازات الخشبيه ديال المتدربين يعني كيتم حطوها تما. كذلك الى خدينا ننظر على ما وراء هذا الباب كذلك هنا بوست ديال المونتاج لا بوز ديال التركيب ديال بعض الانجازات اللي هما خاصه بالمتدربين. بطبيعة الحال تلاحظ بنا السقف كومون سا سفي السقف اللي هو سقف من منحني. عندنا امامنا سي اون سي ا فورما. سي ا فورما بيان سور خاص بالالواح الكبيره permet de scier des grands panneaux avec des angles différents. يعني هاد السي ا بانو بيان سور يتغير يعني عنده هاد الكاش هذا الفوق يعني كتجعل انه مرتبط بالاسبيراتور يعني كل لي كوبو اللي كيتقطعو هنا كيرتبطوا بالاسبيراتور كيتم شفط هاد القطع ولا دوك السيور. بيان سور عندنا واحد الطاوله كبيره قلت لك ما غنحاولش هنا بلاصه المناشير كيف تلاحظوا بلاصه المناشر هنا. بيان سور هذا هنا عندنا هادو دي بريس دو كادر يعني صافي نقدروا نقولوا سون دي بريس ا كادر يعني هادو باش كنجمعوا بعض الاطارات. ولاحظ بان دائما مكان لتفريغ بعض القطع الخشبيه ولي طريطو لاحظ هادو سون دي بلاطو دو بوا وهادو طريطو ولا دعامات باش كنحطوا فوق منها القطع الخشبيه تفاديا على انها ما يطراش لها واحد النوع من العويجاج. هادي سي ماشين دو بلاكوز دي شون يعني اش كدير هاد البلاكوز دي شون يعني هاد البلاكوز دي شون كتم عمليه من خلالها البلاكوز دي شون بلاكي لو كولي لو شون يعني صافي عندنا واحد الباندا وهاد الباندا ملي كتمر من هنا كتفوت على واحد البانو. هذاك البانو كتكولي داك لو شون الحرف ديالو يعني صافي باش دير لنا دوك البوندات ولا دوك الشرائط اللي يكونوا في داك الحرف كيكون فيه لاكول. وهاد لابوند كيفوتو هنايا وكيعمروه بلابوند وكيتكولاو وكيديرو داك لابوند دو شون. فهذا من بين لا ماشين هي خاصة سورتو بلي زاجونسمون بالموبل لاجونسمون. الآن ننتجو للمنطقة الأخرى من هاد لاتوليي نشوفو الآلات اللي كاينين في الجهة المقابلة. الآن كنشوفو لاتوليي من جهة مقابلة يعني حنا الجهة اللي كنا فيها قبيلة هي هادي داكوغ. كنشوفو من الجهة المقابلة كنشوفو هنا كاين مجموعة ديال الآلات يعني حنا درنا واحد الدورة مجموعة من الآلات. غادي نبداو بآلة داكوغ اللي شفنا في الجهة المقابلة. بيان سور هذا اللي قدامنا سي اون سي اريبون كنعرفو السي اريبون معروف سي اريبون. انا هادوك لي بانو اللي تحت بانو دو بارتيكول سي اريبون لا داعي للتعريف ديالو بان سي ان سي اللي هو خاص بالقطع الطولي والعرضي. و بيان سور كان عندنا لي تريتو رولون يعني هاد لي تريتو اللي هما رولون وكاين واحد العربة اللي هي خاصة بنقل القطع الخشبية اللي كيكونوا دي شوت داكوغ. كذلك كاين عندنا هنايا نوتر ماشين اللي هي لو كرويوز بيرميت دو ميتر دي دو فاس ابروبري يعني على ديال النجر ديال الخشب وهي كتنجر لنا الوجهين ديال الخشب يعني كتنجرو كتهيئو واحد القطعة الخشبية كي واقفة. كذلك عندنا لو تونوز يعني كدير لنا بعض التلسينات ليزيناج دو بوا دو فاسون ا برودوير ان تونو سيتادير اون بارتي مال un assemblage de deux morceaux de bois. bien sûr l'assemblage كيدار في مورتيز داكوغ. الا درنا عملية تكبير كنلاحظو لا ماشين كيفاش دايرة هنا بافيك اون شاريو. بيان سور كتم عملية تمرير القطع الخشبية كتحطو هنا وكتمر باش تعطينا هاد الشكل هذا. بيان سور سي اون مورتيسوز ا شين مورتيس بالسلسلة لعملية الثقب مورتيس شوية قديمة نوعا ما. تعطو دائما الأبواب كثيرة وأبواب النجاة ولا دي سيكوريتي. هيا سي اون مورتيسوز اشين أخرى كذلك سي اون مورتيسوز اشين بسلسلة بالثقب يعني كتثقب يعني كنحطو القطع الخشبية كيف كتلاحظو هنايا وكتم هنا كتكون واحد السلسلة دايرة بحال السلسلة ديال الدراجة البيسيكلات وكتم عملية ديال الثقب ديال هاد القطع الخشبية. بطبيعة الحال عندنا اون سيا فورما هي بيان سور هادي سي سيا فورما نفس الشيء اللي شفنا قبيله. هنا غير فقط بغيت نشير لهاد المكان هذا من البيرو ديال المراقبة نقدرو نقولو مركز المراقبة. لاحظ بأنه حتى هو كيستعملوه الكوتي ديكوراسيون يعني شفنا من الداخل كيفاش
غير بور مجموعة ديال لي زيكزارسيس ديكوراتيف اللي كتبين لنا قدامنا. بيان سور المناشير حنا فين معلقين. نتجهو للجهة الأخرى اللي في لاتوليي. الوغ مشينا لجهة أخرى باش تبان لكم كذلك الجهة المقابلة. هذه الجهة الأخرى المقابلة ديال لاتوليي. لاحظ بأن توجور عندنا هنا نوتر ماشين اللي هي لا بيرسوز ملتي بروش. هذه نقدر نقول بأنه كدير عملية ديال ثقب متعدد، يعني كدير لنا ثقوب متعددة في الخشب. يعني هذا هو الدور ديالنا، كدير لنا مجموعة ديال الثقوب في آن واحد، عكس المورتيسوز العادية اللي كدير لنا غير ثقب واحد. نلاحظوا بأن هنا البابي كرافت اللي هو خاص بالرسومات على شيل بيان سور 1 sur 1 على شيل ريال، السلم الحقيقي اللي عطى بعض الرسومات ديال لي زاتولي سكون ابل ديسان داتولي. هادي بيان سور آلة ديال البريس. بيان سور البريس بيرميت دو كولي ديفيرون سيبور سور لي بياس دو بوا. كتكون لنا جوج ديال المرسوات اولا جوج ديال البانوات ولا الالواح ديال الخشب، كنحطوا اللوح الاحمر كنديروا لاكول وكنديروا مثلا بغينا نديروا البلاكاج التكسيه ديال الخشب نقدروا نديروا هاد العمليه هنا دي تريطو بيان سور دي شاريو بور ديبلاسي بعض القطع بعض البانوات اللي كيكونوا شويه كبار. هذوك البانوات كيجيونا اوراق كبار ورقات كبار، وغنحاولوا انه نقربوا شويه لهاد نقربوا لهاد الشاريو اللي شفنا هنايا. هادو سون دي شاريو. وهنا عندنا الفيرتيكال بيان سور سي فورما ولا بانو فيرتيكال، يعني كنديرو دوك البانوات ولا دوك الالواح الخشبيه الكبيره جدا كنديروها بشكل اللي هو شكل عمودي، بحيث انه كيكون هذا المنشار كيمشي يطلع صعودا وهبوطا باش كنقطعو. هنا انت بيرسوز ملتي بروش حتى هي بيرسوز اللي هي متعدده الثقوب، بيرسوز متعدده ديال الثقوب كتقبل لنا عدة ثقوب. بينما هذه سيتو المورتيسوز عادية من النوع القديم نوعا ما مورتيسوز مش عادية مورتيزا باش كدير لنا الثقوب ولا مورتيز عاديين جدا. بيان سور دائما هناك لي زيكستانتور ولا أجهزة إطفاء الحريق متواجدة في كل مكان، ما كنهملوهاش. لا فريزا كو داغوند usine دي كو داغوند. هادو لي كو داغوند واحد لاسومبلاج اللي هو اسومبلاج دايلي نوعا ما كيكون بشكل مثلث شويه مقلوب. ولا بيان سور باش كتفوت لنا نقدروا نقولوا بانه سي فريزوز كيكون هي تقدر تكون آلات محموله، لان فقط غير هنا الا لاحظتوا بان درنا غير آلة اللي هي آلة محموله نوعا ما وكنركبوها على هاد الطاولات. داكوغ بيان سور هذا من جهه اخرى ولا منظر من جهه مقابله بطبيعه الحال. نحاولوا على انه نتجهوا الآن نشوفوا مكان آخر ما طرقناش ليه. أعتقد بأنه جميع الأماكن دخلنا لها، فقط غندخلوا الآن لأون أوتر أتوليي اللي ما دخلناش ليه. داكوغ الجهة اللي ما دخلناش ليها هي هاد الجهة. داكوغ هاد الأتوليي ما دخلناش ليه ندخلوا ليه مباشرة. هذا أتوليي كذلك تابع لهذا المحرف. لاحظوا الشكل ديالو، هذا مكان التطبيق، يعني هذا مكان كتم فيه عملية تطبيق للمتدربين، كل واحد بالبوست ديالو، كل واحد بالمكان ديالو الخاص. هكا فهنا كتلاحظوا لي طابل. هكا هنا لي طابل بيان سور لي زاسبيراتور، ادوات ديال الشفط بطبيعة الحال متواجدة في اي مكان مشينا كنلقاو هاد الادوات ديال الشفط. محتاجوش انه نقوم بعملية تكبير. لاحظ هنا المحارف هنا هادو لي زاسبيراتور، دوك الانابيب الخاصين بالاسبيراتور كل انبوب خاص في جهة معينة. هادو لي ديسك بيان سور بور بونساج، وهادو دي زيكزارسيس. الا كتلاحظوا هنا بعض لي زيكزارسيس الا لاحظتوا هنا غادي تقريب احد لي زيكزارسيس اولا واحد ولا الجهات عفوا. هذا مكان لتعليق لي سيرجوان المشدات. نقدروا
ناخدو واحد النظرة دائما على السقف. لاحظ بأن البلافون مائل، و بيان سور سي ان فو بلافون. الطريقة كيفاش كاينة الفو بلافون باش يكون هناك لي زاسبيراتور، عملية تهوية جيدة جدا، كليماتيزاسيون ممتازة، يعني محرف مثالي، كومبريسور بيان سور. هنا لي سيرجوان دورمون بيان سور، دوك لي سيرجوان دورمون. هنا غنشوفو واحد النظرة على القسم كامل، يعني هادو هنا لي بوست ديال لي ستاجير، لي بوست ستاجير لي طابل بيان سور، و دوك المكان ديال التوصيلات الكهربائية من فوق هكا. هنا المحرف اللي شفنا قبيله، اللي كنا الا كليكينا هنا غندخلو للمحرف. كل طابلة مزودة بواحد لي طو خاص، بيان سور مكان ديال لي بوبيل، لي شوت دو بوا، و بلاصة الفيرنيساج بيان سور، عملية ديال البرناقة، لي زاسبيراتور موبيل ولا آلة الشفط المتحركة هكا. وهنا بيان سور حنا كنا دورة كاملة على الاتوليي بأجهزة الشفط ديالو بكل ما كتوفر عليه هاد الاتوليي. نمشيو نتقدمو شوية الأمام في هاد الاتوليي ونشوفو الأمام اش كاين في هاد الاتوليي هاكا، نشوفو من الجهة الأخرى مقابلة. الوغ هادي جهة أخرى شفناها من جهة معاكسة بيان سور من العمق ديالو، الداخل ديالو. بطبيعة الحال هادو سون دي زيكزارسيس، يعني الا درنا قربنا ليهم اقتربنا شوية غادي يبان لنا لي زيكزارسيس ديال لي ستاجير. هو التصميم، هنا الانجاز اش تطلب منه. هذا بيان سور طراسي سور ريغل اولا الطراسي سور لاشيل ريال اولا السلم الحقيقي بيان سور. هذا مع عملية ديال التكبير شوية غادي نلاحظو الطاولات، كل متدرب بالطاولة ديالو بيان سور. انا لاحظت بانه السيرجوان عملية الشد. لاحظ هنايا البابي كرافت الواجد باش انه يمكن الانسان يخدم. بيرسوزا كولون بيان سور سي اون بيرسوزا كولون فيرتيكال هكا للثقب العمودي. الانواع ديال لي كول توري امل، آلة ديال الشحذ بيان سور. هنا بابي فيري قاعدة الحرش بيان سور، هنا بأشكاله وأنواعه هكا. شوفوا هنا الطريقة ديال قاعدة الحرش، يعني نديرو له بيان سور وكيخرجوا من هنايا. كل رقم من هاد الأرقام بيان سور كتحط لنا بيان سور هادو أماكن ديال الشحن بيان سور، شحال لي شارجور خاصين لي ماشين بورتاتيف الآلات المحمولة بيان سور. لاحظنا أماكن تخزين لاكول، المواد الكيميائية، فيرني لاكول، ملونات إلى غير ذلك، لاكوبران، لاكول دو كونتاكت، كل هذه أماكن مع لي سيرجوان. هذا مكان ديال العمل، هذا مكان ديال لو طرافاي داكور. لاحظو الستوكاج، هنا ارموار خاص بهاد لي طرافو. كذلك هنا مكان بعض لي تيروار وبعض الأدراج، هنا من الدرج. كذلك هنا لاحظ بأنه هنا كاين بعض لي زيكزارسيس ديال بعض المتدربين. هنا ليكزارسيس بعض لي زيكزارسيس كذلك، ولا بعض التمارين ديال المتدربين اللي كاينين. هذا اكزارسيس اخر تشوفوه كذلك نوتر اكزارسيس. لاحظت الاكزارسيس بشكل اللي هو سداسي اضلاع، هو اكزارسيس اللي هو نوعا ما ليس بالصعب، ولكن كيطلب واحد النوع من البريسيزيون، واحد الدقة. لاحظ انه الاكزارسيس كيكون محطوط، كل متدرب عنده اكزارسيس ديالو خاص به بيان سور. هنا لاحظت بانه حنا وقت نعاودو نرجعو نخرجو لهذا المكان اللي بدينا فيه. هذا هو اكبر اتولي كاين. فاعتقد بانه شفنا جميع الاماكن المخصصه لهذا المحرف. اليوم محرف حقيقه محرف نموذجي مثالي لمزاولات النجاره الخشبيه، وتقدر لحبذا النجارات الالومنيوم والنجاره ديال لي زامبلومون والنجاره ديال الاثاث والنجارات غير هكاك. كنتمنى أن تكون هذه الجولة كانت مفيدة بالنسبة لكم. نشكركم على الانتباه ديالكم، وإلى حصة مقبلة بحول الله وقوته.